يا عم انت ابليس اخوك ده لو جدع ولا رجوله كراشك في اي مصلحه. ما انا ما قلت له يا ابليس الناس النظيفه اللي انت شغال معاها دي قضايا كتيره، شبكني معاهم في اي حاجه يا اخي، انما تقول لي لمين اذا كنت انت اخوه اهو مش معبرك. جرى يا عم زغلول انت بتسخنني على اخويا؟ ابليس اللي في جيبه في جيبي كان زمان، اللي في جيبه في جيبك دي كانت زمان قبل ما نعمه تشغله في البنك اللي فلوسه ما بتخلصش اللي هو شغال فيه دلوقتي. انما دلوقتي بيعمل معاك ايه؟ بيرمينك شويه فتافيه. طب بقول لك ايه يا متر، فكك بقى من الهلفطه دي وعايزك في موضوع اهم. عيني انا عايزك تكلم لك اخوك حشر يكلم لي خالتي اقتدار عشان قصه البت توته. انا لو كلمت خالتي هترصهم ولو كلمت حشر هيسيحني، فانا عايزك بقى ايه بصنعه لطافه كده من بعيد لبعيد تخلص لي الموضوع. يا اخي اعتبرها مرافعه واكسب مره واحده بقى في حياتك. اكسب مره؟ عمري خسرت قضيه يا ولد. وانت عمرك مسكت قضيه اصلا؟ انت اخرك تكتب عقد عرفي ولا عقد بيع تكتب؟ في قله ادب، اقسم بالله العظيم في قله ادب. وبعدين خلي طوله لسانك دي بقى تنفعك، انت كده كده قضيتك خسرانه. مش انت اللي عملت لي فيها ابراهيم الابيض وقعدت تصيح للبت في الحاره كلها ورميت لها الدبله؟ جرى يا متر اللغوه دي، انت هتفتكر نفسك محامي بجد ولا ايه؟ احترم نفسك. محامي بجد ايه؟ انا اللي غلطان؟ قعدت مع ولد تافه زيك. اوعى استنى بس يا متر، في ايه؟ ده انا بهزر معاك والله العظيم يا عم زغلول. طب اقول لك على حاجه؟ طب والله والله انا بقول ان اسم زغلول عليوة السنجاري ده فخر لابو اتاتا كلها. يا راجل ده انت حجه في القانون. بقول لك ايه بقى يا عم زغلول، عايزك تترفع لي بكهن المحامين بتاعك ده وتكسبنا قضيه البت توته. يا عم انا البت لازماني، واقول لك على حاجه، انا عايزها من غير لا مغنى ولا يحزنني. اعتبر نفسك كسبت القضيه حبيبي يا عم زغلول. انا خلاص يا كابتن مش عايز احترف، والكره دي هشيلها من دماغي. جرايه يا سلعوه، انت رايح فين انت والعيال دي؟ هتلعبوا ماتش من غيري ولا ايه؟ لا يا كابتن دول قرايبي، وانا مش عايز احترف ولا في برشلونه ولا في ريال مدريد ولا حتى في مركز شباب اتاتا. امال عايز تلعب فين بقى يا اخويا؟ لا يا كابتن انا زنت 900 جنيه بتاعتي اللي كابتن ابليس سحبهم مني، كل ما يشوفني في الحاره يضرب مني 50 في 100 في 200 لحد ما وصلت 900 جنيه. يا ابن اللعيب يا ابليس. لا يا اخويا وانت فالح تقول لي اللي في جيبه في جيبي. اوعوا. رايح فين يا عم زغلول؟ رايح اشوف الكابتن ابليس، عايزه يكتشفني. وسع لو سمحت وسع. انت هتسيبني مع مش مهم هم. اوعى انت تزعل بس عشان انت شكل زعلك وحش. سلعوه ما تسيبنيش يا سلعوه. 900 جنيه بتاعتي. طب تشربوا بيهم حاجه؟